هذا يتطفل وصاعد 24 ساعة حتى يقدمه. هسه قام يشتم حجي وعد، تشتمه؟ والله هذا نعال اللي لبسه حجي وعد، والله نعاله، والله نعال حجي وعد برقبه هذا وامثاله 500 مرة، نعاله والله، نعاله والله نعاله. بس ما اقول الا ذول الشيعة مع الاسف عليهم، مو شيعه اللي دا يسمعوا، شنيعه ذول اللي وياه. نكمل. ها، هيك هذا الكلام يرضي الامام؟ انتم جاي تنصر بهذه الاخلاق، تنصرون محمد وال محمد؟ يقول اخويا ما اقدر انطي بيه. اخوك شنو؟ انت اكيد لازم عليك لزمه، ما تقبل غلط. هو اكيد لازم عليك لزمه، ما تقدر. تعرفون هاي شنو لازم عليك لزمه؟ هاي مو وقتها نحكي بيها، هاي بعدين راح اقول لكم هم شو مسوين بشخص ما راح اجيب اسمه، وش لازمين عليه واخذوا منه حتى فلوس. تدرون لو ما تدرون؟ الشخص هسه لو اجيب لكم اسمه هم لازمين عليه. شوف شلون قام يحجون، وسبحان الله اللي بداخلهم يطلعوه على الناس. اكو شخص من الشيعة ما اريد اجيب اسمه ولا راح اجيب اسمه، بس اذا هو عاقل ودا يسمع اقول له كافي، كافي الطمطم وكافي تحط نفسك يمهم. مدعبلي مرة ذولا، مدعبلي له مرة ومسجلي له، وهم اللازمين عليه واخذوا منه فلوس، وهذا الوسيط. هذا الوسيط، هذا الوسيط الادبسز اللي يحكي على حجي وعد تاج راسه. هذا الوسيط الادبسز يحكي على حجي وعد. لا، مو ابو علي اللبناني، تاج راسك حجي وعد.